المساكين يعيش بحضرة حسين، عليك تفرفح الفطرة. وهذا التقي النقي الطاهر العلم، هذا ابن فاطمة، إن كنت جاهله فليس تجهل يا ابن اللات أمكم. خواتم الشرك أنتم في العباد، وذا بجده أنبياء الله قد ختموا. بنبي عربي ورسول مدني، وأخيه أسد الله المسمى بعلي، وبزهراء بتول وبأم ولدتها، وبسبطيه وشبليه هما نجل زكي، وبسجاد وبالباقر والصادق حقه، وبموسى وعلي.